دي ما نديها. كيف؟ في ذمتك هسه ساعة ما عندك تجيبي لنا اكل ساكت زي في كيس ناكل. في ذمتك هسه شنو جبتي؟ شنو عملتي؟ ها؟ مطبخ ساكت انا حفلة ما عندي فوق. افس ست البلد برسو كله ما في. لا حول ولا قوة الا بالله. في ذمتك انت خليتي حاجة انا نقدر نلمي؟ يا اخي مرة تاكل زي القرنفل المزيد يا اخي. ده الشعر بس قدومك ده هسه ده نوفر شنو عليك الله؟ في ذمتك اكل فيشان اكل الليلة الدنيا اخر زمن انا اكل تسالي بوسمه اكل يا بس ما في دنيا انا ما باكل كلاب كله باكل انا لما ناكل تسالي دي آية. وقت اول ربوني لما عمري بقى كم 20 سنة الاول قاعد ناكل تراب ما قاعد ناكل اكل لقيتي لقيتيني. انا المهم هسه ما تجوت لي. النجوت والله لازم فيشان اكل والله تسمى ولا سنين نادي جيران كله نسميه فيشان اكل يا ستاري. ها؟ اكل يا لما تيجي لدنيا اخر زمن راجل الله سيدك ما تخاف الله سيدك في اكل تنقنق لي اكل البسياتو ذاته البسياتو اكلك اكياسك ده تجيبي كم جبناها قد بقى برا لحميتك ورخيفتك ده باكلك شيلي اكل كم انت باكلك بس. شوف يا مرة برمجة وقلة أدب حق النسوان ده ما بنفع معي. أفتي أنا قسم نوريك والله. في ذمتك أنا كرتلك ده مليت ده ما تحمد الله. وهي تاكل زي مفارق الدنيا قال أكل. على حسابك. أنت أكل هسه لقيتي قاعد تقل فوق أدبك. هسه جانا انك تعرف الليلة أكل ولا ما أكل؟ ناس قاعدين من الصباح والله ياكلوا باللي بليلة باكلوا قاعدين حمدوا. ده هو فرع مراجعة في بيتهم. يعني الناس باكلوا ما في الا انا هنا بس مش؟ انا ما قلت كده لكن تحمد الله بطنك ده مليان 24 ساعة. سواء ما يوم ده ولا جنيه ولا جنيه بطن مليان ده ما جنيه. ما انت ما وفرت قروش ترى. انت ترى القروش ده مرات بوفر. والله ما تربين هديفة. والله نتار تمشي تدخل هسي مكاتب ده. مش كاتب امشي في سوق تجار ولا اقول كده. والله يا اخي ودي ده عاصر ناس ترى. انت حاسس عليني يا مد يمكن الجنيه بتاع شرب ولا ناكل شرب ده الحمد لله. شنو؟ زول كم سكت لك ما ترفع قرنك، انت قرنك ده رفعتي عشان سكت لك تقل ادبك زي ده، كان قمت والله يا الرجال انا جيفه. ارفع راسك ده شيء. في ذمتك تجيب معانا يا الرجال؟ ايوه. هو يعمل حسابك. انا الرجال خليت لك. ايوه الا تخليك. والله خليت الا تخليك انا حاولت انت تتعب والله. والله خليت لك شيل رجال براك. موتك شال نوار انت. اي والله. هاي جربي شيفي بس. جربي شيفي ولا ثاني انقذاني بس. زول كان سكتت خلاص يقعد يدلس فوقك، كان بقيت مسكين ياكل ويقش يدينهم فوقك. سيقول شيء ما دي يدك كمان انكسرت تعرفي. انا والله اقسم بالله تجيبي لي ده والله كن قمت هر من شات دنقاب. قدومك ثاني سيزيد والله كن ما دقتك بني بلاتك 3 سنين ابوي ما جاباني. مجنون ولا شنو؟ انا سكت عليك ولا شنو؟ بقول الرفقة بالقوارير خلاص شمتي؟ ابقى مرة ثانية سيد. شنو ولا شنو؟ ترى ولا زيرك انت ترى بدي ولا زيرك ترى. يوم انت كل تقول يوم شيء حار، يوم شيء بارد، يوم طيب، يوم شنو يوم شنو ولا زيرك بس. ترى انا كل كلامي لك كده. امال اخوك جاب خدناك. انا لك اقولي فوق حبك. اي الا ده. ها؟ ده هغبة يا اخي الكلام. قلت لي امك الذهب هناك كيف؟ معاناة كده يعني المعاناة دي جزء. اي يعني من اغرب القصص اللي لاقتني ذاتها، يعني قصة ذاتها محزنه. شوية جو الاربعة ديل جارين في واحد كده كده كده، قلنا لهم والله سيبه شكله جاي، عرفنا انه قايلين انه حرامي، نسالهم سرق لكم بتاع ما جاوبوا معانا زابي جاي بجاي فن. قعدنا 3 دقائق جو راجعين مطمئنين وماشيين بنتونسوا وكح كح كح بضحكوا اثار دم في هنا، قلنا لهم ها لقيته؟ قال لا لا قتلناه الحمد لله يا زول. قتلناه يا زول، قال طعن اخونا من هناك يا زول. الله، لكن الحكومة ده ما دايرين منه حاجة غير شفتها زي هسه ما هدي يحفظ لنا الامن بس حقك ما يشوف. تعال انا ولا دايرين ناكل منه ولا نشرب منه. والامن لو فيها نحن ذا بنوفر اكل للداير ذا. عشان كده انت قاعد شنو؟ والله لو ما قرينا انا ده مع امك بهلو بمر زي ما بيقولوا لا لوب ونبقوا هجيتوا كلها كلام الكلام يلا جايين. انا ذهبي ده خليه اقعد معاك. انا بمشي السوق بتاكد من سعر الجرام، اذا مناسب ببيع هنا بس يا زول وبظبط اموري، اذا ما مناسب كمان نوديه قدام عشان شوية كده يبقى لي السعر مناسب، وبجي انا بعدين داير ذاته قريشاتي دي يا عمر، داير ما اسكن في حله ما فيها مدرسه. مرة ذاتها بتزوج لي مرة تكون لها علاقة بالتعليم عشان بعدين تعلم لي عيالي يا مان، وانا قروش دي ما جبتها بالساهل. انا ذهبي ده ضموا لي بعيد مع الحاجات كتابه بين داك شيطان ما يشوفه لحد ما نتاكد سعر السوق واجي بقول نشوف اللي بيبقى فيه. يا عمر هاي تعال. لا حول ولا قوة إلا بالله. في شنو؟ ما نعز نفسنا. ها؟ نعز نفسنا ولو في الشهر مرة. اقعد اقعد. والله معلش حبيبتي، والله الظروف بتاعي بس. دنيا دي تجابت كده جابت كده جابت كده جابت كده جابت كده. زمان زول واحد باكل 10 بيت، هسه 10 راجل والله بدون ما بمسكه. لكن لما كده والله اني دي جريده لا اله الا الله. خجلت ولا شيء؟ انت لسه والله زمان ده قاعد لسه ما اول ده انت طيب وحنون حنون حنون. قبل ما ناخذك ده ما مشاكل ما في. تليفون خش. الو الو كيف؟ الو، انت عمر وقال؟ الحمد لله. معاك ياسر محمد ادم من شرطة مكافحة العادات الضارة بالبلاد والإباد وشرطة مكافحة الدهابة بغرب أفريقيا. عرفتني أنت؟ هاي جنابو. هاي ماله؟ في شنو؟ هاي يا جنابو. تليفون ده يا رسول. يا رسول تفضل جنابو تفضل. اسمع، السلام عليكم. عليكم السلام. انت عمر وقال صح؟ ايوه صح. سالي ده اخوك ولا معه؟ ما عرفت لكن هاي انت هذا شنو؟ سالي ده حسي قبضناه بشكارة بتاع بونجو ها؟ معه ترامول. استغفر الله العظيم. قال لي انت شريك الاساسي. اقسم بالله العظيم يا جناب، اقسم بالله والله، اقسم بدين محمد والله ما بعرف ان هيك دربان في اشغال زي ده. هو اصلا كان مشى الذهب وجاب ذهب مسكان هسه قاعد جوا، انا لا شريك ولا بعرف. زول اسمع، السلام عليكم. ما تتنكر نهائي ها؟ كويس؟ لا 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 ما تتنكر لي يا زول. اسمع. الو هاي جنابو. ها؟ والله يا استاذ انا زولك ده انا ذاتي عارفه انه بريء وما له في الحاجات دي، لكن ركبوه يا امك. وبعدين القانون ما بحمي المخفل. اي القانون ما بحمي المخفل، لكن شنو؟ انت حاول زولك ده خارجه، حاول خارجه بقدر الامكان. وانت عارف الزول ده لو وصل القسم والله يا استاذ مع القانون الجديد ده اقل حاجة باخد له اعدام. والله حاول يتسرع والله. هسه الناس دي لو قاموا والله انا تاني ما بدوني اكتر من كده. يا درسول، يا درسول، قلت لك دخل الزول ده جوا يا درسول، دخل يا زول. قلت لك ما بلاش كلام فارغ. لك والله اخوي جاي، اخوي جاي لك الله والله. حسي بس بيجيهم قال بيجيكم والله عنده امانه ذاته بيجيبها لكم. لا يا زول بلاش كلام كثير. دقيقة واحد، لا دقيقة واحد، دقيقة واحد. عليك الله انت ما مؤمنين يا جناب الزول ده قريب. اسمع، عليك الله يا جناب الزول ده قريب. قريبك قريب والله يا جناب. سريع عسكري امشي زول ده جناب عمر. لا لا سريع والله. انا ترى ما اعرف نازل الكدر، هم نازل مكافأة. لا لا الأمانة الجبال ده، لا لا جيب سريع الدم لك. جيبي مرة ذهب الجبال ده خليه يجيبه. يا زول يا أستاذ أنت داود سميت صوت أخوك سريع سريع. أي لا لا والله جناب مسافة السكة بس. الله. أي أي سرع قلت لك، أركب ركشة، أركب حمار، أركب عربية، أي حاجة. أنت ما دارت خارج أخوك. أكيد نتصل لأخواني خلاص. أنت قالوا لي هذا شنو؟ ها؟ انت خمسة الا كان حاجة كبير عمر. اقف نتصل، اقف نتصل. صار اخوي، صار ناس مكافحة الذهب مسكوه شايل له بونكو ترامول. هاي خلاص خلينا نتصل لابويا الهقاكم. تتصل من؟ نتصل. اتصل لابويا يجيكم. شغل ده قال السر ترى. سر ولا انا نادي ابويا يجي انت هلي. المسؤول الله سترى دار تفتحي بهلا اي حاجة تفتحوها بس ما تكلم زول. انا هسه نمشي نهلا نجي. خلاص زي باي ماشي بورا. هذا خلينا. عمر قبل بهدل عمر زي بيتي ترى. هيا راجل ما تبهدل ترى يا عمر. زي باي يا عمر. اسمع رجعنا شوفوا لنا الزول ده سريع. ده مشكور ما اعرف. مشكور بيتكلم مع من؟ عندنا لما يجي والله واحد. كلام فرق سعيد يا اسمع انت وين يا اخي؟ جنابو انا جاي عليك جاي عليك جاي عليك. اقل السر بينا يا ولد الام. اي اسمع كلامي، انا بلف والدوران ما بنفع معي. قدامك 5 دقائق، جيت ما جيت اقسم بالله اخوك ده تاني تشوفه الا في السجن. كلام فارغ يا اخي. يا اخي انا ضارب لك تلفونك شاخله، انت مفتكرني انا فادي شخله يا اخي؟ ما تكرهنا يا اخي، انا داري نصايدك يا اخي، انت دار تعاكسنا وتعاكس نفسك يا اخي. اقل السر بينا لو سمحت. معلش يا جماعة بس اعذروني. حاجة يا ابو الشباب؟ لا ما في اي حاجة. السر يا معلم وقفت مالك؟ كده دقيقة. يا الله انت وين يا اخي؟ معلش يا اختي والله العظيم والله بس مر بالظروف كده. معلش ممكن تسمحي لي بس؟ ده شنو ده؟ ايه ده؟ ما بس انت قلة ادب ولا شنو؟ يا تقول ادب يا زول. ده شنو تسوي فيه؟ انا ما داير حيوان ولا شنو انت؟ انا لا جاينا جاينا خلينا شنو؟ ارجع خليه خلاص خليه خليه انت فهمتني غلط، خلق الله انت والله فهمتني غلط يا جماعة. جاب عامل شنو؟ معلش يا جماعة. انا خلاص خلوه خلاص. عليك الله يا شاب، شوف شكله ذاته كيف، شوف شكله ده. معلش يا جماعة. خلاص انطرف. تعبان شنو والله. الو الو جنابو. بعدين بلاقيك عسكري لا بتاع مباحث لابس ملكة تديوله. جنابو انت في وين يا؟ الشارع اللي ورا. اي اي جاي انا جاي انا. الو الو كفارة يا زول مالك؟ الو كمل. مالك يا زول؟ فكوك كيف؟ منو الفكاني؟ ما سجنوك؟ لا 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 يا زول. قال لك انا سجنوني؟ حسي ما سجنوك؟ مالك ان شاء الله اللي حصل لك شنو؟ ما ضربت قلت يا امانه ده حق مسكنتك نودي لهم. قلت لي يا تو لا اله الا الله. منو قال لك كده؟ ها؟ هاي عمر هاي مالك كده شنو؟ ده لا لا ده بكون عرق بس. ده منو ده ابو احمد ذاك؟ ديلها اتصل. ايوه ايوه يا شباب، انت قلت الزول ده شنو؟ ده داير مني شنو يا زلمة؟ محتال محتال بتاع. استغفر الله. اي انت كان راجل ما تكلمني مكانك وين؟ والله اخش لك فينك ده يا اخي يا خلاص خلاص الله يهديهم الله يهديهم الله يا يهديهم. زول اسكت انت دقيقة بس انا بكمل موت. قلت ينقل. اي خلاص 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 الله النبي الله النبي الله النبي. انا مسكين داير ناكل ايش. خليهم بيجوا بيقتلوني والله. شوف انا والله اوريك واطلع ابو خلاص خلاص تعال خلاص كم راجل. معلش جنابه خلاص معلش جنابه. خلي خلي جاني فضل جوا. لا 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 اسمع بذهبايتي دي لو دخلت هنا الناس ما خلاص عرفت انه في ذهب هنا. انا خلينا نمشي محل اخر بيجوا بقطوني وبقطوك. يا زول اي زول اي في الدنيا ده كم جاك بتاع مباحث جاك اي زول ما عنده ما يثبت. ايوه ما تصدق لك اي زول يا اسمك زي هسه عملتها. والله انا حتى ادوني تعرف زول قال انت. لا حول ولا قوة. صوتي ما بتعرفه عمر. معلش ما الخوف ما الخوف. شكرا لكم يا جماعة، شكرا لكم، شكرا لكم. عليك الله، اولاد الذين كان كده بس بيترس باكلوه ذهب بتاع ناس. ها داك فات الا القرش يا سحار، وزول كان عنده قروش. الهيته ده عنده أدوية. والله صحيح.